من الشعر حكمة. رحت أستفسر من عقلي، وهل يدرك عقلي محنة الكون التي استعصت على العالم قبلي؟ هل لأجل الكون أسعى أنا أم يسعى لأجلي؟ وإذا كان لكل من فيه حق أين حقي؟ فأجاب العقل في لهجة شكاك محاذر: أنا في رأسك محفوف بأنواع المخاطر، تطلب العدل وقانون بني جنسك جائر، إن يكن عدلا فسله عن لساني أين حقي؟ أنا ضيعت كما ضيعت جهدا في هباء، باحثا عن فكرة العدل بكد وعناء، وإذا بالناس ترجو العدل من حكم السماء، وسماء الناس كالناس تنادي أين حقي؟ أتراني أرتئي ما يرتئيه الناسكون، وأجاري منطقا يعتبر الشك يقينا، وأقر الوهم فيما يدعيه الوهم دينا؟ أيعود العلم يدعوني بحق أين حقي؟ إن أنا أذعنت للخلق وحاولت التعامي، كان شأني شأن من يطلب غيثا من جهامي، فنظام الخلق لا يعرف وزنا لنظامي، ونظامي لم يزل يصرخ مثلي أين حقي؟ ما لبعض الناس لا يحسب للتفكير فضلا، ومتى ناقشته الرأي تعداك وولى، زاعما ابقاء ما كان على ما كان أولى، من جديد يعرف الواقع منه أين حقي؟ ليتني أستطيع بعث الوعي في بعض الجماجم، لأريح البشر المخدوع من شر البهائم، وأصون الدين عما ينطوي تحت العمائم، من مآسي تقتل الحق وتبكي أين حقي؟ يا ذئابا فتكت بالناس آلاف القرون، اتركيني أنا وديني، فما أنت وديني؟ أمن الله قد استحصلت صكا في شؤوني؟ وكتاب الله في الجامع يدعو أين حقي؟ أنت فسرت كتاب الله تفسير فساد، واتخذت الدين أحبول تلك واصطياد، فتلبست بثوب لم يفصل بسداد، وإذا بالثوب ينشق ويبدو أين حقي؟ بان هذا الثوب مشقوقا لأرباب البصائر، فاستعار القوم ما يستر سوءات السرائر، هو ثوب العنصريات وهذا غير ساتر، وصراخ الأكثريات تعالى أين حقي؟ كيف تبقى الأكثريات ترى هذه المهازل؟ يكدح الشعب بلا أجر لأفراد قلائل، وملايين الضحايا بين فلاح وعامل، لم يزل يصرعها الظلم ويدعو أين حقي؟ أمن القومية الحقة يشقى الكادحون، ويعيش الانتهازيون فيها ناعمون، والجماهير تعاني من أذى الجوع شجونا، والأصولية تستنكر شكوى أين حقي؟ حرروا الأمة إن كنتم دعاة صالحين، من قيود الجهل تحريرا يصد الطامعين،
وأقيموا الوزن في تأمين حق العاملين، ودع الكوخ ينادي القصر دوما أين حقي. يا قصورا لم تكن إلا بسعي الضعفاء، هذه الأكواخ فاضت من دماء البؤساء، وبنوك استحضر الخمرة من هذه الدماء، فسل الكأس يجبك الدم فيه أين حقي. حاسبيني إن يكن ثمة ديوان حساب، كيف أهلوك تهادوا بين لهو وشراب، وتناسوا أن شعبا في شقاء وعذاب، يجذب الحسرة والحسرة تحكي أين حقي. كم فتى في الكوخ أجدى من أمير في القصور، قوته اليومي لا يزداد عن قرص صغير، ثلثاه من تراب والبقايا من شعير، وبباب الكوخ كلب الشيخ يدعو أين حقي. ليس في وسعي أن أسكت عن هذه المآسي، وأرى الأعراف والأعراف من دون آسي، بين مغلوط صحيح وصحيح في التباسي، وكلا العرفين لا يفهم منه أين حقي. خطأ شاع فكان العرف من هذا الشياع، وصواب حكم العرف عليه بالضياع، وسواد الشعب مأخوذ بخبث وخداع، لقطيع يلحق الذئب وينعى أين حقي. ليس هذا الذنب ذنب الشعب بل ذنب الولاة، وجهوا الأمة توجيه ثناء لا حياة، وتواصوا قبل أن تفنى بنهب التركات، وإذا الحراس للبيت لصوص أين حقي. دولة يؤجر فيها كل أفاك عنيد، أجره لا عن جهود بل لتعطيل الجهود، لم يواجه نعمة الأمة إلا بالجحود، وإذا النعمة تغلي في حشاه أين حقي. من فقير الشعب بالقوة تستوفى الضرائب، وهو لم يظفر بحق ويؤدي ألف واجب، فعليه الغرم والغنم لسراق المناصب، أيسمى مجرما إن صاح فيهم أين حقي. من حفاة الشعب والعارين تأليف الجنود، ليكونوا في اندلاع الحرب أخشاب الوقود، وسراط الشعب لاهون بأقداح وغيد، وجمال الغيد يستوجب منهم أين حقي. عائشا عيشة رهط لم يفكر بسواه، همه أن ينهب المال لإشباع هواه، أين من يفتح تحقيقا يرى عما جناه، ويريه بانتقام الشعب جهرا أين حقي. أيها العمال هبوا وارفعوا هذه المراقع عن وجوه ما بها غير سحاب ومصانع، واصرفوها عن عيوب عميت عن كل دافع، وتراني صادقا عنها بقولي أين حقي. أيها العمال أين العدل من هذه الشرايع، أنتم الساعون والنفع لأرباب المصانع، وسعاة الناس أولى الناس في نيل المنافع، فليطالب كل ذي حق بوعي أين حقي. لم يؤثر بيقيني ما أقاسي من شجوني، فشجوني هي من أسباب تثبيت يقيني، ولتكن دنياي ما بين اعتقال وسجوني، وليكن آخر أنفاسي منها أين حقي.
وليكن آخر أنفاسي منها أين حقي. من الشعر حكمة.